مرحبا بكم، اهلا وسهلا في زاد كلاس روم. هذه قناتكم التعليمية زاد كلاس روم. اليوم ان شاء الله خصصنا الفيديو هذا باش نشوفوا comment créer une chaîne YouTube. كان انت عندك محتوى ومغروم به و doué وتحب تبارتاجيه مع العباد الكل على اليوتيوب، اكيد يلزمك تكون عندك une chaîne YouTube. الفيديو هذا خصيصا لك انت. اول حاجة باش تبدا عندك انت chaîne YouTube يلزم يكون عندك un compte Gmail، و compte Gmail انا خدمت فيديو قبل هذا وريتكم كيفاش تعملوا ولا comment créer un compte Gmail. تابعوني مع بعضنا ان شاء الله باش نوريكم كيفاش نعملوا chaîne YouTube على ال PC. Normalement كان تمشيو لهنا voilà باش تلقاو les applications اللي نتاعين جوجل الكل. Voilà باش نلقاو ال compte نتاعي اللي هو Gmail، عندي Google Recherche، Google Maps، Play Store، اليوتيوب، Gmail، voilà ال Meet، ainsi de suite ainsi de suite. هذوما كل تابعين les applications اللي تابعين الجوجل. باهي انا تو tout simplement باش نمشي نكليكي على اليوتيوب. Tout simplement تمشي انت لل coin هذيا en haut à droite وتكليكي se connecter. Voilà هذه اليوتيوب نتاعي. Donc باش تو باش ندخل لل chaîne YouTube. Voilà لهنا يعطيك l'adresse، voilà هذه l'adresse mail اللي عملت بها انا ال chaîne YouTube. Donc créer une chaîne، achat، ainsi de suite، تا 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 تا. باش نعمل direct هنا créer une chaîne. Voilà pour commencer قال لي votre parcours de créateur commence ici. Voilà قول له commencer، تزرع commencer. Donc utilisez votre nom، قول له oui. نحب نقول له نحب انا ال chaîne YouTube هذه تكون باسمي، والا تنجم تكون un nom personnalisé. Voilà donc voilà bravo votre chaîne a été ولا a bien été créée. Voilà قال لي importer une photo de profil. تنجم انت توا تخليها كيف هكاكا، mais tout simplement زاد تمشي تكليكي لهنا في البيرو نتاعك ولا في اي emplacement في ال PC نتاعك، ولا عندك فوتو ولا حاجة direct تمشي تابلوديها soi-disant لهنا. Voilà puisque انا توا نحاول نجرب معكم اني نجيب une photo ونحاول نبدل بها ال chaîne ال photo de profil. Voilà juste استناو معايا شوية. Voilà باش نحط الفوتو هذه. Voilà se présenter votre chaîne à vos spectateurs. لهنا عندك toute une description لازمك تكتبها quel que soit انت وال domaine اللي تخدم فيه. ما عرفتش انا كان انت تخدم في ال beauté باش تكتب شنو قاعدة، شنو المحتوى نتاعك، شنو اللي باش تقدمه للعباد، شنو فيه. Quel que soit باش تقري تقول مثلا انا راني نقري tout ce qui est mathématiques appliquées، tout ce qui est économie، ainsi de suite، probabilité، ainsi de suite. لهنا باش تكتب ثم des paragraphes باش تكتبهم وكل شيء. قال لي لهنا ajouter des liens à vos sites، soi-disant انت تحب تزيد voilà لهنا lien personnalisé puisque انت ما عندكش انت adresse ولا page web، donc c'est pas la peine تنجم تخليها حتى كان انت عندك page web. Donc تحط ال lien نتاعها ولا l'adresse URL نتاعها لهنا. Voilà كان عندك انت page Facebook زادة تنجم تحطها لهنا. هنا par exemple كان عندك انت في réseaux sociaux تويتر زادة كيف كيف تهز ال lien نتاع ال page نتاعك وتجي تحطه لهنا، انستغرام، ainsi de suite ainsi de suite. Donc تقول له لهنا enregistrer continuer. Donc tout simplement زادة تنجم حتى تخليهم vide. Voilà لهنا تبدلت لي انا ال photo. Super توا عندك انت chaîne YouTube، هذا l'accueil نتاعك puisque انا توا مازلت ما فيها حتى فيديو، donc باش تولي لي vide. كيف كيف لهنا باش نلقاها زادة vide. Voilà هاكم تشوفوا قاعدة تتبدل الفوتو نتاعي. Donc هذوما ما عندي حتى abonnés. Voilà كي تشوفوا لهنا puisque ال chaîne كاين nouvelle chaîne. Les playlists donc tout dépend انت وكان عندك انت مثلا variété نتاع des vidéos، كل واحدة مثلا تحطها في playlist وحدها. مثلا انا نحط نتاع ال mathématiques الجبر وحده، les vidéos اللي تابعين maths الجبر وحدهم، les vidéos اللي تابعين par exemple ال probabilité وحدهم، les vidéos اللي تابعين ال micro وال maths analyse وحدهم، كل واحدة في playlist وحدها. Donc لهنا باش تشوف انت les chaînes اللي انت abonné ليهم، يعني تحب قاعدة تتبع فيهم كل شيء. Voilà discussion، c'est quoi la discussion لهنا voilà تحط انت commentaire ainsi de suite. ولهنا زاده c'est très important l'espace هذايا بتاع à propos. À propos normalement باش تلقى فيه ال description، باش تلقى فيه زاده. Des informations على chaîne YouTube، وقتاش a été créée، قال لي هيك active depuis le 28 نوفمبر 2020. Voilà، super. هكا normalement كملنا ال chaîne YouTube نتاعنا، حاضره جوها باهي. Juste قاعد لي توا هذيا personnaliser la chaîne و gérer les vidéos. مثلا خلينا نمشي اول حاجه personnaliser la chaîne، باش تحلي page جديده فيها quelques paramètres تحب انت تزيدها من ال chaîne نتاعك والا تنقصهم ولا ainsi. Voilà، personnaliser la chaîne. Voilà، كان لاحظوا من هنا à gauche، donc عندي ال tableau de bord. قلت لك انا تو puisque donc في ال tableau de bord، اسمه على جسمه tableau de bord، شنو تلقى؟ Tableau de bord تلقى les vidéos جدد اللي باش يهبطوا، les données analytiques، c'est-à-dire statistiques نتاعهم، قداش عندك من abonnés، ainsi de suite، و l'actualité نتاع اليوتيوب، كل مره يهبط هو حاجه جديده لهنا يحطها لهنا. Voilà، من بعد l'espace هذايا كي تكليك عليه باش تلقى tous les vidéos نتاعك بالوقت وكل شيء، est-ce que publiques ولا ماهوش publiques، le nombre de commentaires، le nombre de j'aime. عندك لهنا les playlists، عندك كيف كيف l'analytique نتاع chaque vidéo باش تشوفهم لهنا الكل. Voilà، puisque احنا كيما قلت لكم توا معنا حتى vidéo، donc ماكش باش تلقى حتى شيء. C'est très important. عندك لهنا ال case هذه نتاع des droits d'auteur، هذه تزادت جديده في le droit d'auteur، donc هذه ان شاء الله تو نحكيو عليها في فيديو وحدها، ال droit d'auteur، خاطر اليوتيوب الحاجه اللي باهيه فيه انه très exigeant في les vidéos اللي يهبطوا. ما عندكش الحق انك تاخذ فيديو نتاع انسان اخر وتهبطه، حتى كي تبدا séquence نتاع 10 secondes. Voilà، عندنا لهنا هذه اللي باش نوريها لكم تو، la monétisation. La monétisation، c'est-à-dire خاطر اليوتيوب هو عنده des conditions قبل لا تفعل انت القناه نتاعك، عنده des conditions، يلزم les abonnés. هذا ايش قال لي؟ قال لي minimum requis 1000 abonnés باش تفعل القناه نتاعك وتبدا تدخلك في فلوس. وعندك زاد les nombres de vues، يلزم اقل حاجه 4000 ساعه vues. Donc عندك الحاجتين هذوما يلزمك تحققهم باش انت تفعل القناه نتاعك. قال لي m'avertit lorsque je suis ainsi de suite. Donc la nouvelle version de YouTube Studio remplace Classic Studio. Éligible، تقول له oui. في ال personnalisation لهنا باش تلقى quelques modifications في les dispositions، soi-disant ال branding، les informations، حاجات يعني تنجم انت تعمل لها modification وكل شيء. باهي، شنو مازال؟ Voilà، عندنا ال case الاخرانيه، ال bibliothèque audio. Les bibliothèques audio هما des instruments musicaux يوفرهم يوتيوب للعباد اللي تحب تدخل musique على les vidéos نتاعها. لهنا زاد ان شاء الله باش نحط انا vidéo concernant le droit d'auteur وال musique لهنا، خاطر les musiques لهنا ثم اللي droit libre وفما droit d'auteur، وفما زاده تلقاها عندها droit d'auteur mais عندك الحق انك تحطها. تو نشوفوها ان شاء الله هذه كلها في فيديو اخر. Donc تو باش نشوفوا مع بعض comment importer des vidéos. عندك deux façons تنجم تامبورتي بهم les vidéos نتاعك: يا اما تمشي لهنا gérer، تنزل على gérer و importer des vidéos وتتبع من بعد les instructions من بعد، والا زاد كيف كيف لهنا تنجم، هاكا déjà قال لك importer des vidéos. نشوفوهم يلا مع بعض. Voilà، عدو، donc نمشي لهذه. Donc voilà، باش تجيك هذه l'interface هذه، donc lisez vos vidéos، والا تمشي تسيليكسيوني les fichiers نتاعك موجود في البيرو والا في fichier انت مسوفغاردي فيه. Voilà، عندي هذا الفيديو هذا، microéconomie épisode 10 ولا exercice corrigé. باش نمشي انا نعمل عليه double clic والا sélectionner ونعمل ouvrir. Voilà، باش يبدا توا الفيديو يابلوديه. راكم تشوفوا لهنا في ال vitesse نتاع l'upload نتاع الفيديو نتاعي، mais احنا مانيش باش نركزو معاه هو، خليه توا، c'est bon، قاعد يعمل في traitement تاعو. Donc باش نركزو مع les détails هذوما. اول حاجه شنو عندي؟ عندي détail، ال détail فيها ال titre، فيها ال description تاع ال titre bien sûr نتاع الفيديو، ال description تاع الفيديو، la miniature، ainsi de suite، ainsi de suite. Donc اخر حاجه هي publier. Voilà، super، الفيديو نتاعي ولا حاضر، il est publié. عطاني لهنا، قال لي ها هو ال lien نتاعك تاع الفيديو، c'est bon. تعمل fermer، c'est bon، جاوك باهي. تعمل actualiser لهنا توا ولا تمشي لل tableau de bord باش تلقى الفيديو نتاعك اهو.